سلام البنات، انا اليوم جيت المول نشري الحوايج، ما بقى عندي ما نلبس. لبست غير هاد العباية جابتها ليا بنت خالتي من الامارات. خليكم معايا نشوف شنو غنشري. صراحة البنات بلا ما نخبي عليكم، هادشي جاني غالي وانا غير درويشه. المول ما سلكنيش صراحة. يلا تمشيو معايا القصاريه. انا دابا عاد وصلت القصاريه البنات، كنتمنى يكون داكشي في المتناول، نقدر نشري شي حاجة. دعيو معايا راه بقيت كنحير شنو لبس اللي عندي ما بقاوش عاجبيني. البنات انا باقا كندور هنا على الله وعسى نلقى اللي بغيت. لحد الساعة حتى حاجة ما عجبتني، كلشي لابس هاد style وانا بغيت شي حاجة ما تكونش مجلخه. مهم باقي محلات بزاف في هاد القصاريه. واه البنات، هادشي ما بانش ليا فيه داكشي كيتعاود بزاف نفس style. لا هادشي ما مسلكنيش. القصاريه نحيدوها من الليستا، صافي عييت. البنات انا جيت البان نقلب هنا شوية، ما تعرف نتصادف مع شي كسوه زوينة هنا. مهم انا مجرب حظي، اش داني لشي مول ولا قيصرية؟ البنات هادشي كيحتاج طاقة وسوفل باش نقلب، وانا السوفل مشالي في القصاريه. انا غنحاول نزيد نقلب شوية وباش ما كنعلمكم. صافي البنات ما بقاوش عندي الكتاف نزيد نقلب، عييت. مهم نخليها نهار اخر. ما تنساوش تشاركوا في القناة وديروا j'aime وتسناو الجديد. يلا bye.